ان بتي رابيل على لي ديستريبيتور. غيكون ندير واحد المراجعه على لي ديستريبيتور وغادي تكون خفيفه شويه، غادي نزربو شويه، ما غاديش نبقاو غاديين معطلين. دونك بالنسبه لي ديستريبيتور قلنا عندي لي كاز ولا المربعات هما هاد جوج. دونك سيماتيزاسيون دان ديستريبيتور 3 دو. دونك ثلاثه شنو كتعني ليا؟ كتعني ليا هما لي زورفيس، واحد جوج وثلاثه. دونك قلنا الان هو لونطري ديال لير لاليمونطاسيون، والجوج ديما تيكون هو ليتيليزاسيون فيغ لو فيران، والتروا هو ليشابمون يعني اللي كيخرج الريح منه على برا. دونك هنايا عندي ان ديستريبيتور 3 دو فيرمي غوبون. دونك هو الشو راه مسدود، الا كان مسدود كندير هاد التي هادي، وعندي هنايا ليطا داكسيون وهو مفتوح هنايا خدام. دونك انا غادي نجي نشونجي ليطا دو تيغوار، دونك غادي نديبلاسيه من اليمين يمشي لليسار. فوالا هو دابا خدام. دونك من الان ل 2 كاينه سيركيلاسيون دير من الان ل 2. دونك لير دابا راه خارج عندي هنايا. دونك هادي هي لاليمونطاسيون. دونك فاش غادي نقطع نردو ليطا دروبو غادي يرجع ليا. فوالا فاش غادي نعاود نقطع باش يبان لكم، فوالا غادي يرجع ليطا دروبو ديالو صافي. دونك هذا بالنسبه لي ديستريبيتور. دونك انا عندي ان اوتر ديستريبيتور 5 2. قلنا خمسه هما لي زورفيس، واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة. دونك إلا حسبت هاد لي زورفيس تيكون عندي خمسة. دونك الواحد ديما لتحت هو ثلاثة والخمسة، والجوج والربعة هما هادو الفوقانيين. دونك دابا في ليطا دروبو عندي الان مع الكات، إلا أكسيونيت غيولي عندي الان مع الدو، والكات غيولي مع الخمسة، غيولي في ليشابمون. إلا رجعت ليطا دروبو الان غيولي مع الكات، والدو غادي يولي مع التروا في ليشابمون. دونك هذا سي فاسيل غير باش باش نشرحو شويه لي ديستريبيتور، لان لا بليبار ديال لي ستاجير كيتلفوا على لي ديستريبيتور ما كيعرفوش يرسموهم و انسي دو سويت. دونك هنا البيلوطاج اللي هي لا كوموند دي ديستريبيتور. دونك عندي هنايا بزاف ديال لي ديستريبيتور وهادو هما لي كوموند ديالهم. عندي لي كوموند، دونك عندي لا كوموند الكتريك، هنا عندي كوموند بنوماتيك. الا كان غير مثلث بوحدو كتسمى كوموند بيلوت ديريكت. كان هاد المثلث وسط هاد المستطيل الصغيور كيتسمى انديريكت. هنا عندي ان بوطون بوسوار، هنا بارغالي، هنا باغوسور اي انسي دو سويت. راه شفناهم. وعندي هذا اللي كيتسمى البري بيلوتاج. هاد البري بيلوتاج شنو كيعنيو؟ كيكون عندي جوج لي كوموند، عندي الكتريك وعندي بنوماتيك، بجوج بيهم في كوموند وحده مشاركين. دونك تيكونوا مشاركين الالكتريك والبنوماتيك. دونك نفهموا كيفاش كيوقع هاد الالكتريك والبنوماتيك. دونك كيجي الالكتريك، هذه هي لا بوبين هي الالكتريك، والبنوماتيك هو اللي غادي يدخل من هنايا وغادي يدفع ليا التيروار باش يهبط لتحت. التيروار دابا هو هذا، هاد الفيولي طالع الفوق. دونك دابا مني غادي ندير اليمونتي لا بوبين دي ديستريبيتور، دونك دابا غادي تجي لاليمونطاسيون الكتريك. دونك غادي يجي دابا الالكتريسيتي. فوالا ها هي تبدل الكولور ديال هادي. فوالا كيبان لك هنايا كيتبدل لا كولور ديالها. دونك هنايا ها هو الالكتريك خدم. دونك اش غادي يوقع؟ داك ليغ اللي كان داخل في الان غادي يدوز، وغادي يدوز من واحد ليسباس اللي فتحاتو لا بوبين. دونك هنا كيكون عندي واحد ليسباس كيكون مسدود بلا بوبين كتفتحو، هذا باش غادي يدوز ليغ. ها ليغ دابا داز، هذا هو الكوموند بنوماتيك والكتريك هي هادي. دونك غادي ندير لا سويت. دونك هاد ليغ ها هو دخل ودفع هاد لو تيروار ديبلاصاه اون با، نزلو لتحت. دونك اشنو غادي يوقع؟ الان غتسد الان دو تروا غادي تسدو لان هما اللي كنديز منهم ليغ، وغادي تفتح الان مع دو. فوالا فوالا ها الان مع دو تفتح، داز ليغ من الان لدو، وهنايا دو مع تروا تسد. هو غادي دابا يتفتح. شوف الان دو مع تروا هو مفتوح. دونك فاش غادي نعاود لا سيميلاسيون. فوالا شويه بالزربه. دونك ها هو تسد، هاد الجوان هو اللي كيسد على هاد لوريفيس باش ما يدوش ليا التروا، وكيخلي ليغ يدوز للدو صافي. دونك جو بونس سي كلير بالنسبه لهاد ليكزومبل، راه باين واضح. دونك وديما عندي الرابيل باغ روسور. اون فوا كنقطع لاليمونطاسيون، دونك هاد لاليمونطاسيون غتقطع، لو روسور غادي يرجع ليا يرد ليا ليطا ديالو ليطا دروبو. دونك ها لو روسور فوالا قطع الان لدو رد مع التروا. دونك افشاك فوا غادي نعاود ندير هادي. فوالا ها هو الديبلاسمون من الان لدو. دونك هذا غير بالنسبه لهاد ليكزومبل. دونك نكملو دابا بالنسبه لي ديستريبيتور. فوالا هنايا ديستريبيتور 4 دو كوموند بنوماتيك رابيل باغ روسور، وهنايا كوموند بنوماتيك من جوج جوي. دونك انا غير باش نديرو لا ديفيرونس، كاين عندنا دي ديستريبيتور كيتسماو بيستابل.
هاد لي ديستريبيتور اللي كيتسماو بيستابل اشنو تيكون عندهم جوج لي كوموند من جوج جواي. دونك ما عندهمش لو غوسور. دونك انا شفتو كوموند وهنا كوموند بنوماتيك ولا الكتريك ولا بوطون بوسوار. دونك اشنو كيتحكم ليا هنا؟ يعني عندي جوج لي كوموند من جوج جواي. اما المونوستابل شنو تيكون عنده ديما كوموند وحده وعنده غوسور من الجهه ديال اليمين. دونك ديما كتحيد هاد لا كوموند، ما كتبقاش الرسور كيعاود يدير خدمته. دونك هذا هو اللي كيتسمى المونوستابل. بحال في الالكتريسيتي عندي بوطون بوسوار الا ابويت عليه كيخدم، حيدت يديه كيرجع. بالنسبه للكوميتاتور ولا سيليكتور دونك الا دورتو كيبقى داير، الا حيدت يديه كيبقى داير حتى نعاود ندورو انا. دونك هذا كيتسمى بيستابل تيكون عنده جوج لي بوزيسيون ديكيليبر، ومونوستابل تيكون عنده ان سول بوزيسيون ديكيليبر. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دونك نمشيو نشوفو لي فان دو كورس لاننا غادي نحتاجوهم في لي سيكل. دونك سيكل كاري، سيكل الي، انسي دو سويت. دونك نشوفو لي فان دو كورس. دونك لي فان دو كورس اكالي. دونك هنايا دونك هاد لي فان دو كورس اكالي تيكون تيابوي عليهم الفيرا. دونك كيكون واحد مثلا في لونطري دو فيرا وواحد في السورتي دو فيرا، هما اللي كيديتيكتيو ليا لا سورتي و لونطري دو فيرا. دونك كيفاش كيخدم هاد الفان دو كورس؟ سي فاسيل. دونك كتكون عندي هنايا واحد الكالي وكيتابوي اون فوا كتاكسيونا ديبلاسي ليا هاد لو تيروار. دونك الا شفتو لاليمونطاسيون فوالا عندي 100 هادي ل1، اون فوا كيتاكسيونا كيدوز ل2. اون فوا ما تيكونش عندي لاكسيون هاد اللي تيكون في 2 كيمشي كيخرج في ليشابمون في 3. دونك هذا هو 3. وهنايا هذا هو السامبول كيفاش كيعندي هنايا ليطا داكسيون ل1 مع 2، وهنا ليطا دروبو 2 مع 3. دونك هادي ليطا داكسيون وهادي ليطا دروبو. دونك سي كلير ما فيش بوكو دو شوز. دونك باش نحاولو نخدمو بهاد لي فان دو كورس غنخدمو بهم في لي سيكل اللي كنلقاوهم بزاف، اللي هما السيكل كاري والسيكل اللي هما كيكونوا بزاف في لي انستالاسيون بنوماتيك. دونك نشوفو بالنسبه للسيكل كاري بيستابل، سيتادير بيستابل عندي جوج لي ديستريبيتور 5 بيستابل، جوج لي كوموند بنوماتيك من جوج جواي، جوج لي كوموند بنوماتيك من جوج جواي. دونك غير باش تفهموا شنو كيوقع هنايا. دونك عندي السورتي ديال فيرا ا هو الاول، ها هي الا، هادي هي الا السورتي ديال فيرا ا. وابخي غيبقى خارج الا غيتسنى البي حتى تيخرج هو كامل. فوالا ها البي هو خرج كامل فوالا. وابخي من يخرج البي خاص الا يدخل. فوالا ها الا هو داخل، بي غيبقى يتسنى خارج. ملي غيسالي الا يدخل كامل فوالا يسالي لا كورس ديالو هذا باش غيتبعو البي يدخل. دونك هذا كيتسمى الكرونوغرام دو فونكسيونمون. دونك الا شفتو فوالا في الزيرو هي ما خدامش، الان هي خدام. دونك غادي يمشي من الزيرو غادي يوصل ل هو سالا لا كورس ديالو، غيتسنى حتى يخرج بي اش غيدير لا غيدخل لا ها هو دخل البي غيتسنى حتى سيدخل لا كامل هذا باش يدخل البي حتى هو صافي. دونك هذا بالنسبه للكرونوغرام دو فونكسيون. دونك الا درت ابويت على هاد بوطون بوسوار اللي هو 1.2 ولا 12 اش غادي يبقى؟ غيتسد من 1 2. هذا اللي ديجا اكسيوني في ليطا دروبو لان واحد كات هو هذا. دونك الفيرا مابوي عليه مخدمو اكسيوني. دونك اللي غيدوز من 1 ل 2 يتحكم ليا في هاد الديستريبيتور من 1 ل 4 غيدوز ليها من 1 ل 4. فوالا غيخرج الفيرا. فاش غيخرج الفيرا اش غيدير؟ يخدم هاد الفان دو كورس 22. الفان دو كورس 22 فين كاين هو هذا. غيخدم هذا اش غيوقع؟ غيدوز من 1 ل 2 ليغ وغادي اكسيوني ليا لو 14 اللي غادي يدوز من 1 ل 4. يدوز لير من 1 ل 4 غيخرج الفيرا بي. دونك ها خارج وبي خارج. البي فاش غيخرج اش غيدير؟ غيخدم هاد 13 فوالا غيخدم 13 خصو يعطيني الاموا. دونك هادي هي الاموا. هذا هو 13 غيخدم هاد 13 هذا فوالا غيخدم هاد 13 فوالا غادي يخدم ليا يجيني لا كوموند في لوريفيس نيميرو 12 رقم 12 غيعطيني من 1 ل 2 وغتكون لا كونطخي د فيرا. الفيرا غيبدا يدخل. فاش غيدخل غيخدم ليا 23 فاش غيخدم اش غيدير؟ غيدخل بي. دونك هذا هو 23 هو الى دخل هذا غيتاكسيونا اللي من 1 ل 2 فوالا غيعطيني لا كوموند 12 اللي غادي يمشي من 1 ل 2
وغتكون لا غونطري د فيرا. دونك يخدم الفيرا وغي اكسيوني ليا واحد 4. واحد 4 هي هادي هي اكسيون. الا بغيت نعاود نخدم ثاني سيكل اخر غير خصني غير نابوي على هاد رقم 12، هاد ديستريبيتور هاد ديستريبيتور بوطون بوسوار غابيل باغوسور. الا خدمتو غادي نعاود ثاني هاد لو سيكل، غنعاود ا بلس بي بلس ا موان بي موان. فاش يكون عندي هاد السيكل هذا كيتسمى السيكل كاري، وسميناه بيستابل لانه كيخدم بدي فان كورس بيستابل. دونك نمشيو دابا نشوفو لانيماسيون ديالنا. دونك هذه هي لانيماسيون ديالنا. دونك ديجا انا قديت الشيما. دونك حتى شي سيونس ندير لكم كيفاش كنخدمو بهاد السيميلاتور تا هو هاد فلويد سي. دونك لا سي فاسيل مفيش بوكو دو شوز. دونك غادي ناكتيفي السيميلاتور. الا شفتو الا اكتيفيت السيميلاتور عندي لا بريسيون داخله للكار، داخل الديستريبيتور 5 2، داخله لهاد الديستريبيتور بي 1 في ال1، وداخله الفان دو كورس ا 1 حد ال1، وداخله ال A0 حد دونك ال1 ل 2. هاد ال A0 و فوالا A0 و B0 دونك هما اللي كاينين جيت لونطري ديال لي دو فيران. A0 كاين في لونطري ديال الفيران A، و B0 كاين في لونطري ديال الفيران B. دونك هذا نسميو فيران B وهذا فيران A. دونك الا شفتو في الدخله ديالهم لي فيران عندي بجوج بهم داخلين، هذا وهذا. دونك هذا غيكون اكسيوني في ليطا دروبو اللي تابع لهذا، وهذا اكسيوني في ليطا دروبو اللي تابع لهاد الفيران. دونك شنو غادي ندير انايا؟ غندير بالعرض البطيء باش يبان لكم الفونكسيونمون كوم يلف. دونك ان فوا غادي ناكتيفي هاد بوطون بوسوار اشنو غادي يدوز ليغ من هنا من ال1 ل 2 ويمشي لبي 0 من ال1 ل 2 وغيعطيني لاس ا بلس اللي هي السورتي د فيران. دونك غادي نمشيو ايطاب بار ايطاب. دونك ها لي ربطها غادي. دونك انا دابا نديرو بالعرض البطيء باش يبان لكم. دونك ها هو غادي يحول ليا ال1 ل 4 ما يبقاش في 2. فوالا ها هو تحول، لا كوموند تحولات، مشيت لاكاز غوش اللي هو اليسر، مربع اليسر. دونك لا غادي يمشي وغادي يحاول يخرج ليا الفيران غيعطيني ا بلس. دونك ها هو فوالا هاد ليغ داخل، وهاد ليغ اللي في الشومبر القداميه خارج يمشي للتروا، يمشي لي شابمون. فوالا غادي نبقى غادي بشويه. دونك الا شفتو فوالا هو الفيران دابا كيخرج. فوالا الفيران خرج كومبليتمون. واش غادي يدير؟ غادي اكتيفي ليا A1 وغادي ديزاكتيفي A0. فوالا A0 قطع عليها ليغ مبقاش خدام، و A1 غادي يخدم. فوالا A1 هو غادي يخدم شويه. دابا غادي تسد ليا هاد A1. دونك ندوزو ايطاب بار ايطاب. A1 ها هو خدم لان الفيران خرج. دونك يعطيني بي بلس هو الا شفتو ليغ هو غادي لا كوموند باش يحول ليا هاد من الان 2 يحولها ل 4. فوالا فوالا من الان ل 4. فوالا دونك ليه غادي يبدا يدخل باش يخرج الفيران، ياكسيوني ليا بي. فوالا الفيران غادي يبدا يخرج بشويه. فوالا الا شفتو لونطري ديال ليه، وهذا لي شابمون غيمشي في الطرف. فوالا دابا عندي جوج ديال لي فيران، عندي ا خارج ا بلس وعندي بي بلس. مورا بي بلس اش غادي يجي؟ خصها تجيني ا موان. دونك غادي نشوفو بي ان شنو غادي فينا هي. بي ان هي هادي، ها هي خدمات. دونك تاكسيونات بي ان اللي غادي يدوز من الان ل 2 وغادي يعطيني ا موان. شنو غادي يدير؟ غيرد ديك اللي كانت من الان ل 4 ردها الان 2. فوالا غتبدا عندي لا غونطري د فيران من الان ل 2. غتبدا عندي لا غونطري د فيران. دابا غادي يبدا يرجع، وهذا لي شابمون غادي يخرج في 5 من ال 4 ل 5. فوالا نمشيو بشويه. فوالا دونك غتشوفو هو ليغ بدا يدخل، لي شابمون بدا تيخرج. دونك فوالا بشويه. فوالا ها الفيران رجع كومبليتمون. فاش غادي يرجع شنو غيدير؟ غي اكسيوني A0 الفان كورس A0. فين هو الفان كورس A0؟ هو باقي ما تاكسيوناش. دونك لان دايرو بالعرض البطيء. فوالا ها هو تاكسيونا دابا A0. اشنو غادي يوقع؟ غيحول ليا الان من الان ل 4 غيحولو الان 2. فوالا من الان ل 2. فوالا ها من الان ل 2. دونك غادي يبدا الفيران يرجع، غادي يبدا هذا لا بريسيون كتدخل من هنا، ولي شابمون كيخرج من 4 5. فوالا دونك انا ساليت. دونك دابا ساليت السيكل ديالي. دونك دابا خصني الا بغيت نخدم غير خصني نعاود انه تخفوا نابوي على هاد الفان كورس. دونك الا ابويت على هذا تيكون مسدود، تيعطيني ا بلس كتاكتيفي A1 كتاكتيفي بي بلس من الان ل 4.
دونك كيخرج هذا كيتاكتيفا بي ان كيعاود يعطيني ا موا، و ا موا كتعاود تاكتيفي ا زيرو، و ا زيرو كيعاود يعطيني. دونك نديرو شويه دابا رابيد فوالا باش يبان لينا. دونك دابا رابيد نبدلو شويه لا فيتيس، نحاولو نصغرو شويه نتقلو شويه لي فيتيس ديالهم باش يبان لكم لا فرق. دونك باش يبان لينا الفونكسيون كوم الفو. دونك نعاودو ان اوتر تيست. شوف هنا. دونك هادشي اللي دونك سي كلير، مكاينش بوكو